بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا علي يا عظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا معيد يا مبيد برحمتك يا أرحم الراحمين. يا تواب يا أواب برحمتك يا أرحم الراحمين. يا نفاه يا مرتاه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا قادر يا مقتدر برحمتك يا أرحم الراحمين. يا جبار يا متكبر برحمتك يا أرحم الراحمين. يا بصير يا ظهير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا باعث يا وارث برحمتك يا أرحم الراحمين. يا جليل يا جميل برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مفرج يا ناصر برحمتك يا أرحم الراحمين. يا لطيف يا خبير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا وكيل يا كفيل برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ظاهر يا باطن برحمتك يا أرحم الراحمين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وحده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. نشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم.
أسألك بعزتك وقدرتك وما أهات به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة، فإنه لا خير فيما لا عاقبة له. واجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. لا زية على ما حفظه الله، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتج ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعله في أيدي الناس. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. توجهت بلا حول مني ولا قوة ولكن بحولك وقوتك أبرأ إليك من الحول والقوة إلا بك. فأنت حولي ومنك قوتي. اللهم فارزقني من فضلك الواسع رزقا كثيرا طيبا وأنا خافض في عافيتك فإنه لا يملكها أحد غيرك. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين
أليس الله بأحكم الحاكمين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إنك على صراط مستقيم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك ولا تحوجني إلى شرار خلقك وإن لم يكن فكونه بكونونتك ووحدانيتك اللهم صل على محمد وآل محمد وقض عني دين الدنيا ودين الآخرة اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كدا واستجب دعوتي من غير ردا وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبتين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا حليم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا علي يا عظيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا معيد يا مبيد برحمتك يا أرحم الراحمين يا تواب يا أواب برحمتك يا أرحم الراحمين يا نفاه يا مرتاه برحمتك يا أرحم الراحمين يا قادر يا مقتدر برحمتك يا أرحم الراحمين يا جبار يا متكبر برحمتك يا أرحم الراحمين يا بصير يا ظهير برحمتك يا أرحم الراحمين يا باعث يا وارث برحمتك يا أرحم الراحمين يا جليل يا جميل برحمتك يا أرحم الراحمين يا مفرج يا ناصر برحمتك يا أرحم الراحمين يا لطيف يا خبير برحمتك يا أرحم الراحمين يا وكيل يا كفيل برحمتك يا أرحم الراحمين يا ظاهر يا باطن برحمتك يا أرحم الراحمين آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وحده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن نشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة فإنه لا خير فيما لا عاقبة له وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا زية على ما حفظه الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور توجهت بلا حول مني ولا قوة ولكن بحولك وقوتك أبرأ إليك من الحول والقوة إلا بك فأنت حولي ومنك قوتي اللهم فارزقني من فضلك الواسع رزقا كثيرا طيبا وأنا خافض في عافيتك فإنه لا يملكها أحد غيرك والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب التوراة والإنجيل والزبور والفرقان الحكيم أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إنك على صراط مستقيم اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك ولا تحوجني إلى شرار خلقك وإن لم يكن فكونه بكونونتك ووحدانيتك اللهم صل على محمد وآل محمد وقض عني دين الدنيا ودين الآخرة اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غيرك قدا واستجب دعوتي من غير ردا وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبتين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم